الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الحمد لله المتعالي في عزه ومجده، وكل مخلوق مرزوق من خزائن نعمه ورزقه. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده. والحمد لله أوجد بقدرته الوجود وأودع فيه كل موجود. والحمد لله من أعطي خيرا فالله أعطاه، ومن وقي شرا فالله وقاه. لا إله إلا الله كتب علينا بره، وتواصل إلينا خيره، وكمل لنا عطاؤه، وعمت فينا فواضله. أحمده سبحانه وأشكره، نثني عليه بما أعطى، ونرضى منه بما ابتلى. تقديره عدل وحكمة، وعفوه فضل ورحمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عز سلطانه وجل ثناؤه وتقدست أسماؤه، ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه، أكرم به هاديا مرشدا وناسخا ومجددا، وعلى آله الطيبين المكرمين السعداء، وعلى أصحابه بحور الندى، والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسار على نهجهم
والتجارة الرابحة الوفيرة. من أكثر الرقاد لم يبلغ المراد، ومن غلبه النوم سبقه القوم. والأيام دول والمعاصي ديون، يا مقيمون سترحلون ويا غافلون ستضعنون. الكلام مكتوب والقول محسوب، وأنت يا عبد الله مطلوب، فمتى تتوب؟ أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون، ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. أما بعد عباد الله أيها الكرام، العافية منحة ربانية وعطية إلهية. كل متع الدنيا قد تمل منها وتستغني عنها، ولها بديل إن فقدت إلا العافية. فلا أزين ولا أطعم ولا أجمل ولا ألذ من العافية. أعز الناس وأغنى الأغنياء لا يستغنون عنها. العافية أكثر وأهم ما يحتاجه البشر، وكل المخلوقات هي مفتاح طيب الحياة. لن يكفيك دفء الحياة ولا أموالها ولا متعها ولا بريقها ما لم ترزق العافية. قيل لرجل: ما النعمة؟ قال: العافية، فإني رأيت فاقدها لا يهنأ بعيش. عباد الله، يعاف الإنسان الدنيا بما فيها يوم يفقد العافية. المال والمنصب والشهادات والمراتب الفارهة والبيت الجميل أعظم الأرزاق المادية، لكن من العجيب المحزن أن الإنسان في شبابه يدفع عافيته ليفوز بهذه النعم، ثم يعود في آخر عمره يريد أن يدفع كل ما يملك ليستعيد عافيته، لأنه لا يهنأ بحياته إلا المعافى. فبالعافية تأكل وتنام وتسير وتفكر وتعمل وتتعلم وتصنع وتمرح وتستمتع. العافية يا عباد الله هي أم الملذات وأعظم الثروات، هي أعظم خيرات الدنيا والآخرة، تكفيك عن سائر النعم، وبفقدها نعوذ بالله من فقدها. تفقد كل النعم، ومن أعطيها فقد حاز عز الدنيا وشرف الآخرة. وما تلذذ حي في حياته ولا ميت في قبره، ولا تلذذ الناس يوم يبعثون بشيء أطيب من العافية. ولا يعرف قيمة العافية إلا المرضى. كان صلى الله عليه وسلم يكثر من دعائه: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. أخرجه مسلم. عباد الله، فلنفق من غفلتنا، فقد نسينا أو تناسينا أعظم النعم. نخرج من بيوتنا بفضل من الله ومنته، نمشي على أقدامنا، نحرك أطرافنا، نسمع ونبصر ما حولنا، نعيش بكامل وعينا وعقولنا، لا تعترينا الهموم ولا تسيطر علينا الوساوس، فتلك جوارح ومشاعر وحياة هانئة ما طيبها إلا العافية. إن حدثوك عن صفقات ومكاسب ومناصب وترقيات وسهرات وسياحة وبيوت وسيارات وأموال وعقارات، فقل: حدثوني عن العافية. أيها المؤمنون، في حكمة آل داود: العافية هي الملك الخفي. العافية هي الملك الخفي. كل شيء تراه جميلا فبالعافية.
ولن تراه كذلك بغيرها. فاغتنموا رحمكم الله زمن الشباب والقوة والصحة والعافية وما أنتم فيه من خير وعافية، واعملوا صالحا فالدنيا سريعة التقلب خطيرة الغدر، لا يوفق للعمل بمرضاة الله إلا من عافاه الله. سألوا الله أن يجنبكم ومن تحبون والمسلمين سلب العافية. اللهم لا تسلب عنا سترك وعافيتك يا حي يا قيوم، وأدم علينا نعمك ظاهرة وباطنة، وأوزعنا شكرها، وأصلح أحوالنا في الدنيا والآخرة. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه سبحانه هو الغفور الرحيم. الحمد لله عمت رحمته وتمت صدقا وعدلا كلمته، أحمده سبحانه وأشكره، توالت علينا نعمه وتكاثرت نعمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، عمت رسالته وختمت النبوات بنبوته، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه، هم عترته وعشيرته، والتابعين ومن تبعهم بإحسان، وسلم تسليما كثيرا لا تحصى عدته ولا تنقضي مدته. أما بعد أيها المؤمنون، صرخات المرضى، بكاء مفقود، أحوال المنكوبين والمقهورين، والعبث والفوضى والمخاوف والفواجع في شرق الأرض ومغربها، هذا يئن وذاك يصرخ والآخر ينزف، وملايين يهيمون على وجوههم، شردتهم الحروب والمجاعات، كل هذا من غياب العافية. إن الدنيا موحشة بلا عافية. أسأل الله أن يجيرني وإياكم والمسلمين من فجاءة الشرور. أيها الإخوة في الله، إن النجاة يا كرام أن نسأل الله العافية، فأكثروا من قول اللهم عافني فيمن عافيت. قال صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. أخرجه الترمذي وابن ماجه وحسنه الألباني. قام صلى الله عليه وسلم على المنبر ذات يوم فحمد الله وأثنى عليه بما هو أهله، ثم قال: سلوا الله العفو والعافية، سلوا الله العفو والعافية، فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية. أخرجه الترمذي وصححه الألباني. وعن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه: قلت يا رسول الله علمني شيئا أسأل الله به، فقال: يا عباس سل الله العافية. ثم مكث ثلاثا ثم جئت فقلت: علمني شيئا أسأل الله به يا رسول الله، فقال: يا عباس يا عم رسول الله سل الله العافية في الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وزوجاته المطهرات أمهات المؤمنين، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم بمنك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، نسألك دوام العافية في أمرنا كله، ونعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. نعوذ بك من الذنوب التي تنزع العافية، ونعوذ بك من شر كل دابة
أنت آخذ بناصيتها. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك، وأيده بتأييدك، والبسه لباس الصحة والعافية، وفقه ولي عهده لهداك، واجعل عملهما في رضاك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.